اشتاقتوا لي صح؟ أنا اشتاقت لكم أكثر. انتظرونا ببرنامج الترفيه الأول من نوعه على شاشتكم المفضلة، شاشة MBC العراق. برنامج سهير شو، برنامج حواري انطلق بمعايير عالمية من بلدنا الحبيب العراق، وتحديدا من أربيل الجميلة. يستضيف نجوم عالميين عرب وعراقيين. انتظرونا، سهير القيسي.